تعرفت معاك بقيتي كتهضر معانا وبقيتي كتنوضي وبقيتي كتدوي بحال اللي عيني كدوي معايا. اسمع اختي عافاك اختي نوضي نوضي سرحي رجلاتك في الدار شويه ونوضي هضري معايا وتحكي معايا. عافاك اختي حل عينيك. عافاك اختي اسمع نوضي نوضي كان السبيطار دارنا عليهم كيفاش هاد الحاله كيفاش ناعسه بحال هكا مغطى واش هادشي من عند الله ولا من عند العبد. قعدت حالي قلبناهم كلشي. عافاك اختي اسمع عافاك نوضي لك انتي كتسمعيني نوضي عافاك. اسمع اختي اسمع نوضي نوضي راه الدار خواتي بلا بيك نوضي راك عارفه ما عندنا لا حنين لا رحيم انتي بوحدك اللي كاينه معانا في الدار. اسمع اختي اسمع عافاك نوضي اختي نوضي اسمع اختي عافاك اسمع نوضي عافاك اختي عافاك راني في مرتبة امي نوضي عافاك عافاك اسمع عافاك. ما شاء الله عليا بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد حتى العمل ما يشوفش الزين. فاطمه زهراء وي اختي بغيت ندوي معاك فاش راك عارفه فاش انت اللي اسمع انا عصا مغطى وما خليتيش السبيطار ما جريتش بيه وانت زيد ناقص ساكت ماركي وتقادي في حاجتك وتعكري وتخرجي ما مسوقاكش ما واكلكش قلبك ما كتقوليش اختي مريضه نمشي نشوف مالها. وانا مالي عاود لك عليا سبيطار السويسي انا اللي بغى يمرض راه الدوايات راه الطبه. انا اختي ما عليا غير ندعي معاها ونطلب ليها الله يشوف من حالها. وزيدون طبه كاملين كيقولوا ما عندها والو راه موت حمار ضاربه علينا. واختي الله يعطيني شويه من قلبك ملي كانت هي كتخدم علينا وتشقى علينا ديك الساعه كانت اسمع اسمع اختي ودابا ملي مرضات وتمغطات وليتي تقولي هاد الهضره. راه اختي كانت كتخدم عليك وتطيب لك وتصرف عليك اما انا با الله يرحمه خلى لي الورد وزيدون اما بغيتش نقولها هادو غاد نوب يخرجوا فيها بقات حاسداني وتابعاني على داك الخاطر اللي بغى يخطبني تما لا انا لا هي هادشي كله هزاه في قلبك ودار لي دور ديال الاخت البريئه. اسمعي نقول لك جوج كلمات غتبقاي دوري بيا نوكل اختي الليمون توكليني الليمون شكون هاد الهضره ديالك راه ما دايزاش ليا انا عليا توكليني الليمون الله يعطيني غير شويه من قلبها ويا ربي تنور لي اسم اختي يا شكون اخبارك كبرتي ماشي بخير انا والله الا ملي كنشوفك كنولي بخير اش اخبارك اش كتعاود الحمد لله جيت نشوفها اسماء كاينه اسماء مريضه شويه ما تقدرش تشوفك فهمتي ما قاداش حتى تمشي انا راه عارفه مريضه داكشي علاش جيت نشوفها هو راه قلنا لك ما تقدرش تشوفك ما تقدرش تشوفك وما تقدرش تشوفها حتى هي في بيت الناس وسادين عليها وما كتقدرش تشوف الناس وزيدون راه حتى انا كاينه كيف هي كيف انا دخل تحت شويه وسير للدار دابا مالك على هادشي كامل انا جاي بغا نشوف اسماء وانت قالت لك ديري ليا فحال ماك وراه قلت لك اسماء مريضه واش ما بغيتيش تدخل راسك اسماء مريضه. السلام عليكم خويا سعيد فاطمه الزهراء اختي جيتي تشوف اسماء ياك باش خليني ندخل نشوف لا مرحبا بك انت سبقني سبقني فاش نمشي نشك عليه اسم ما يشوفهاش تي سوقك تدخل سوق مخك هو ما بقيتش فاهمه والو واش هذه دار ديال البنات ولا دار ديال شي حاجه اخرى ما شغلكش السيبات تفو على ماركه كبيره. اسمع اختي انت خويا سعيد خذ جلس خويا مالي يا ماما كتحرك ما والو لا خويا ما بقات لا كتنوض لا كتهضر لا حتى شي حاجه مشي ما درت بها كاع الاطباء كيقولوا حاله وحده ما عندها حتى شي حاجه. اسمع دابا كنتسناو من الله ينزل شي معجزه وتنوضها ليا عرفتي شنو من شفتها بحال هكا كنحسن القلب كيتزعزع دابا ما بقاش قادر انني نشوفها بحال هكا عارفه عارفه معزله اسمع عندك
ان شاء الله اسمها غاد الموضوع غتولي على خير وبخير. اسمها اختي عارفك كتسمعينا، ها سعيد جاي يشوفك. اسمع انا جيت على قبل، كنت غادي نرجع نعاود رجع ثاني، ولكن عمرني غادي نرجع ونمشي يبقى ما تشافيش. وانا راني كنموتي عليك، عمرني غادي نخليك. والجرح اللي فيك انت انا راه فيك بزاف، انا راه كنموتي عليك. وانا راه عمرني غادي نخليك، وانت عارفه انت هي الجوهره في حياتي، وغادي نبقى انايا السند ديالك في الحياه ديالك حتى تفيق عليا. سمعتي اسم اختي، هانتي دابا سعيد حتى هو كيبغيك ويموت عليك، ودابا حنا بزاف ديال الناس اللي كنتسناوك تفيق علينا في هذه الحياه. عافاك نوضي نوضي غير على قبلنا حنايا. هادي حالتها خويا سعيد، كتبقى تحل عينيها مره مره، والماكله بزاف كتبغي تاكلها ليا، كنعطيها وكنبزز عليها كتاكل وتبقى هادي حالتها، ما كتنوض ما كتهضر، ما بغيتها تقول لي غير شي حرف، ما قالت لي حتى شي حاجه. انا غنبقى ديما نجي نشوفها. شكرا اخويا سعيد، شكرا زيارتك ليها راه فرحتها، انا حاسه بها، واخا هي ما حلاش عينيها وما كتهضرش معانا دابا، حاسه بها غتكون فرحانه من الداخل. ما كرهتهاش دابا تفيق وتقول لي غير شي كلمه زوينه. حتى انا ما كرهتش تفيق وتهضر معايا وترجع اختي ديك الحيويه اللي كانت فيها. اسمع عمرني غادي نخليك، يا ربي دير لي فيها الخير وصافي. خليت لك الراحه انا غنمشي. شكرا اخويا سعيد، يلاه نمشي معاك للباب. واش كاين شي واحد ما كيجيش عند العوينات ديالو؟ واسمع اسمع سعداتك اختي، انا الله يجيب لي شي ولد الناس بحالك كيوقف معايا. سمعتي اختي؟ ان شاء الله دابا توقف على رجليه وهادشي كامل يبقى غير هضره. ان شاء الله راه قالك في التهود حيت ما بقاتش كتحرك بزاف على هكاك، وما بقاتش كتقد تحرك رجليها، ان شاء الله من هنا للقدام غتولي تحرك وتمشي ونشوفها واقفه على رجليها. ان شاء الله يكون خير ونطلعها في عناريه ان شاء الله. هذاك هو النهار الكبير ان شاء الله، راه اللي كيوقف معاك عند مرضك راه كيوقف معاك في فرحك. داكشي اللي كاين انا راه نقدر نطرى ليا بحال ما هكا، ولكن شي ديال الله. داكشي اللي كاين دخلها. دخلها خويا نحيدو واحد البيت. شي شويه لا لا كما كسر الموضوع. خويا سعيد خذ لك الماماده تبعك الباب بعدا الصهد والو سعيد مسدود عندي. واسمح لي اخويا غنمشي ندير حوايجات توكلها. شكرا انت شرب الماماده عزيزه عليا. شي لك انت عزيزه عليك وكولي يلا كولي. فكر غير في خواتاتك هما معذبين على قبلك، وانا راه مخلي خدمتي على قبلك. يلا كول. يلا كول كول يلا كبر شويه يلا اللي كنت عزيز عليك كول. يلا يلا اللي كنت عزيز عليك كولي. مالك انت ورا ما فراسكش ان هاد الدار فيها غير الوليات شغيقه ويقولوا علينا الناس. انا يا اسماء مالي كندير معاها شي حاجه خايبه؟ انا راه باغا تشافى.
انا عارف قلبك حنين وهشيش وعزازين عليك حنا، ولكن عاوتاني راه على الجيران اختي. انا نوكلها بيدياتي، راه لي داك الطبسين. لا خليني انا نوكلها، ما كديري فحال ما هكا. راه اختي الا وكلتها انا غيعجب الحال. سولها شوفها قولها لها قولها لها. وانا شفت فين ما كنجي لهنا لهاد الدار كتبقاي تلقايني انت شنو؟ واش كتغوت عليا في قلب دارنا مالك؟ وانا كنهضر معاك غير شويه وبلات هي احسن، وراك عزيز علينا ما تقلقش. اختي خديجه ما كدير فحال ما كانت اللي ديما كدير لي الشيء، راه بزاف هادشي. ولا وراه ما كتفهمنيش، انا اقسم بالله لا ظريفه وغير خاص لي يفهمني وصافي. شوفي فاطمه الزهراء، انت راك تلمحي لشي حاجه وجيني من الاخر وقولي لي شنو كاين. عرفتي شنو ماغا باغيك انت؟ شنو في ازمه اللي ما فيهاش انا؟ قول علاش كتعاملها هي وما كتعاملنيش انا؟ اقل حاجه الكادو اللي جبتي لها، جبتي لها باك عامر وانا جايب لي ديك الرويحه ديال الطواليطات، ها؟ علاش هادشي كامل؟ قول لي جاوبني. باغي تعرفي اللي فيها وما فكش؟ قلبها ابيض، هي حنينه ظريفه، عمرها بغات تعادي شي واحد، ولكن انت ما بغيتيش تفهمي ليا. شوف اسيدي، واش نتايا كنتي طبيب جراح عارف هي قلبك كيدير وانك قلبي كيدير؟ ونقول لك واحد الحاجه، حياتك كامله غتبقى توكل فيها، ما انت مزوج ما انت بارد والو، حياتك ضايع في ضايع في ضايع. انت شوف غتبقى هكا هي حياتها كامله، عرفتي علاش؟ حيت داك القلب الابيض ديالها خرج عليها. خليني انا باغي فحال ما كنوكلها ونشربها ونهزها فوق ظهري، ولا عيا ظهري نهزها فوق راسي ونمشي ندخل لسوق راسي. اسيدي ما داخله السوق راسي، دار با هادي وتحترم الحرمة ديال العيالات اللي فيها. انا عارفك اش باغي دير، راه باغي تضحك علينا بوحده بوحده، راك شلابي وفي الاخر تضحك على اختي وتهرب للخارج. كون بغيت نضحك على اختك ما غاديش نجي، وغادي نعاونها وغادي نبقى معاها. انت اللي مسمومه وبين هادشي من الاول، ما كنتش مرتاح لك. اختي كون ما حشمت كلش شي طبصيل على وجهك. تفو الله ينعل الحب ويجي منه، ولكن تسمعني نقسم لك بالله يتني دمك، ومازال اختي الحبيبه غنداويها انا. داوي راسك كولي اسماء، ما تسوقيش لها، ما تسوقيش لها اسماء، كولي اسماء. هاي اختي وبغات تخرج عليها. اسماء فيقي فيقي بغا نهضر معاك، كي بقيتي شويه بعدا ياك شي بس ما كاين اختي، بقيتي تحسي برجليك ياكي؟ غتبقى يا حبيبه ديالي طول حياتك هكا فراسك الفارس المغوار ديالك الصباح قال لك كيبغيك. فراسك احبب شكون سببك في هاد الحاله؟ نقول لك تبقى بيناتنا ياكي، بيناتنا انا اللي دقيت لك السم في الليمون وعطيتك كليتي باش نشوفك كتموتي قدامي شويه بشويه. فراسك واحد الحاجه، انا ما بقيتش قاده نشوفك قدامي عايشه، والراجل اللي كنبغي كيضيع من بين يديا. انت كنتي كعارفاني انني كنبغي من صغري وحطيتي العين عليه، ولكن ولكن هيهات انا حبيبه ديالي ما بقيتش مستحملاك. عوض ما تموتي ليا على شهر غتموتي في سيمانه، وغدا نبقى نشوفك تقطع قدامي شويه بشويه، وانت شي واحد ما غادي يعرف حبيبه ديالي باش ماتت. طيب هادي السم شتيها هيا، اليوم غنطفي لك ضو عينيك، ضو عينيك غدا نطفي. أزمرتي مالا؟ لاباس؟ عرفتي راه دارت بيبي في حوايجها وبغيت نبدل لها وما عرفتش فين كتحطي لي كوش. وانت عمرك ما درتي لها لك، ما غتعرفينيش فين حاطه. وانا اختي خديجه كتبقى فيا ختنا، شوفي شوفي كيفاش كتقفقف مسكينه. اش كتقفقف يا اسماء من البرد؟ راه البرد طايله باينه. اختي مسكينه خاصني نبقى ندوس لها باش تسخني تحيدو عليها لي كوش ونبدل لها. اليوم فاطمه مزال ما ديتي تليفونك كيسولي باش نبدل لها. عفاك غنديش اختي تهلا يفختنا، راه هي الوحيده اللي عارفه. عارفاني انا مقابله حيت اسماء كانت مقابلاني ملي كنت صغيره. بصح وانا خايفه عليها، خايفه توقع لها شي حاجه مسكينه. شتي اسماء اختي، شوفي فاطمه الزهراء اختي حتى هي راه كتبغيك وباغا لك الخير وكتسولفك. ها انت اختي ونخليك معاها. صافي اسيري الله يدير شي تعويض الخير. مالك اختي كتقفقفي من البرد؟ شنو وقع لك؟ يلا نوضي عند الدلك وغتولي بخير.
واش بغات تقولي ليا شي حاجه؟ بغيتي نجيب لك شي حاجه تشربيها؟ مشى هي شي حاجه تاكليها؟ والو. يلا الموضوع عاوني نوضك نمشيو نبدلو الاسماء حوايجاتها. يلا فاطمة الزهراء وجيني من الاخر قول لي شنو كاين ستشي فيه بزاف. انا يا حتى عارف لي العيد ميلاد ديالك وغتكون نسيتي داكشي علاش نسيتي. جبت لك واحد الكادو صغير وكنتمنى يعجبك. هاكا شوف هذا خليه عندك انتي. انا ما نسيتش الكادو ديالك. سمعتيني هاد المره هذه ولكن علاش ساعدت؟ شنو درت لك؟ شوفي شوفي تمشي في ديك الدار هي اللي مخربها وانا راه عارف انك انت موراك شي حاجه وبلا ما تبقى دير لي ديك التمسكين ديال والو. انا كنساعد انا كنبغيك كنبغيك عافاك حاولت تفاديك كنبغيك من الصغر. سيري السبيطار الحمار ولا شي حاجه شي حاجه. صافي اختي شكرا. اسمع اسمع حركي غير عينيك. اسمع راني كنموت عليك وما ديما كنجي نفس ديما كنبقى نشوف فيك وما كتهضري ما والو. الا كنتي كتبغيني ديري شي مستحيل على قبلي نوضي انا مليتش. واش انا ديما كنجي على قبلك ونشي والو؟ ما عمرك حركتي حتى عينيك على قبلي. اسمع راني صافي راه صبرت قاده. إلا كنتي كتبغيني حركي يدك حركي عينيك ديري شي إشارة باش أنا نبقى معاك. من أنا خفت نبقى معاك حياتي كاملة وفي الآخر مني تنوضي وداكشي وتكون نتي مكتبغينيش. أسمى صافي راني وصلت بيا العظم أنني صافي الشريكة خليتها على قبلك. أسمى هانتي على قبلي حركي غير يدك راني صافي راني صبرت قاعدة وأنا بغيك ديري غير شي إشارة بأنك نعرفك كتسمعيني وبغا تحسني. شاني ساكشة أم قديمة أنا في حال ماكا أنا مخلي الشريكة على قبلك شو قديمة ساكشة. أسمع حرك شي إيدك يعني غتحسني يعني غتولي بخير. الحمد لله الحمد لله حيت الله إذا كان الواحد مزيان الله راه ما غاديش يخيبه وأنا راه غنبقى معاك حياتي كاملة تتوقفي على رجليك. انا راه كنموت عليك اصلا ماشي هي حياتي. فاطمة الزهراء اختي مالك ليك لاباس؟ علاش كتبكي؟ كنبكي اختي على راسي وعلى اختنا اللي مريضه وشاده الفراش. ويا ولاني دابا جيب لك واحد الخبر غادي تفرحك وغتجمعي هاد الدموع ان شاء الله. اش كاين اختي؟ اشنو واقع؟ ياك ماشي عريس جديد هذا ونضربو عليه عاوتاني. مالك فاطمة الزهراء اختي كدوي بحال هكا؟ دابا انا جيبالك واحد الخبيره اللي غتنسينا هاد البكا وهادشي كامل اللي عايشين فيه حنا دابا. وان شاء الله كلشي غادي يحيد من هاد الدار كاع الكآبة اللي نازله علينا. شنو هي هاد الخبر زعما اللي غادي تفرحنا
وتحيدت الكآبة اللي كاينة في الدار. الخبيرة اختي هي اختي أسماء، حركت يديها ومن هنا لقدام ان شاء الله غتولي تهضر وغادي نفرحوا وغادي ننشطوا. كيفاش كيف ما سمعتي حركت يديها؟ حركت يديها يعني هي غتصح، هي غتصح وغتولي بخير، يعني هي صحات ماشي غتصح. فرحانه ياك بحالي، وغتوقف على رجليها، غتوقف على رجليها وغتولي تزيد وغتمشى وغتولي تهضر وغترجع اسماء لك الحيويه ديالها. كيف فاطمه مزدره نوضي شطحي نوضي فرحي بحالي، انا مقدم الدنيا. انا عارفه عارفه كانوا سبب مشاكل وبزاف د الحوايج طراو هنايا، ولكن دابا صافي كلشي غادي يحيد. ما مالي والو، غادي نمشي للطواليت نغسل وجهي مع هذا الخبر اللي قلتي فرحتني بزاف. عارفه علاش انا جيت نعاودها لك؟ عارفه ديما هزه لها همه وسعيد ان شاء الله غيتزوج باسماء. انا عارفه كان كيعجبك وهذا، وعارفه دابا ما بقاش كيعجبك حيت انا كنشوف كيفاش كتعاملي معاه، ودابا ان شاء الله كلشي غيولي عادي. بصح ياه خطنا صافي صافي، ولات كتمشى على رجليها وغتزوج بسعيد. ياه وغتزوج بسعيد. غتزوج بسعيد. واو عاف خبرك دابا شنو غندير؟ غادي نوض نلبس التكشيطه ديالي وغادي نعكر وغادي نقاد شعري وغادي نمشي للعرس ديال خطنا. ياكي ومازال العرس ماشي دابا، دابا نوضي غير فرحي ليها ونشطو، غادي نفرحو ونشطو ونديرو لها الحفله ان شاء الله وكلشي غيولي بخير. فاطمة الزهراء مالكي؟ سلام سلام على رسول الله، الى جاي لجا سيدنا محمد، الله معاك جاي العالي. عروسنا من هنا، هي من هنا، عروسنا من هنا، هي من هنا، عروسنا. ايوا الحمد لله سيدي ربي ملي ولات اسماء بخير وعلى خير، نوض نفرح العائله. انا اللي بغيت نهضر معك. قولي لي سعيد. بصراحه انا ما نقدرش نتزوج بك، وانا انت عارفاني انا درت المستحيل على قبلك في الاخر. سعيد عافاك، ما غنقدرش نتزوج بك، ما عمرني نقدر نكون معك، ما عمرني غنبني السعاده ديالي على ظهر اختي. اختي ماتت الله يرحمها. ايه انا عارفها اذتني ودارت بزاف ديال الحوايج، ولكن هذاك الشيء كامل دارته على قبلك، واخا درت شحال من غلط ما يمكنش لي نتزوج بك، ما يمكنش لي ننسى اختي ونسى كلشي ونعيش حياتي ونكمل عادي ونتزوج بك. نسيتي شحال انا كنت على قبلك، كنخلي الخدمه ونخلي كلشي على قبلك، جيت للمغرب على قبلك، بقيت في المغرب على قبلك،
تعذب شحال قبلك كنت كنجري معاك في السبيطار شحال قبلك سعيد الحب ديالنا هذه اخر هضره عندي اختك صافي راه ماشي دابا راه ديال السمود دابا على صافي ما غنقدرش ننساها ونمسح السباب ليكا ونغطي الشمس بالغربال وندير بحال حتى شي حاجه ما وقعت ونتزوج بك غنقدر حبي سهلت نسيها سعيد هذه اخر هضره عندي شنو بغاني نمشي نتشاحر حتى انا صافي الا ما تزوجتيش بيا غنمشي نتشاحر انا انت هي حياتي سعيد شوف حياتك انا ما نقدرش نتزوج بك انا على قبل لا درت كلشي وهي شو سمعت ليا بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر وأراد شكورا وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما والذين لا يدعون مع الله أختي الكبيدة ديالي أنا جيت عندك جيت نشوفك خنتي تحت التراب دابا ولكن أنا عارفة كتكوني كتسمعيني بغيت نقول لك اختي راني ما تزوجتش بيه ما عمرني نقدر نتزوج بيه ما عمرني نخسر لك الفرحه ديالك انا عارفك بغيتي انا مسامحه لك الدنيا واخر داكشي كامل اللي درتي لي انا مسامحك عليه حيت حاسه بك وعارفك علاش درتي هكا انت اديتي حتى راسك على قبل واحد ما يستاهلش اختي انا ما نقدرش نتزوج بيه واش انا حمقى نتزوج بيه ونخسر الخاطر لاختي لا ما عمرو يكون لي راجل غير ارتاحي اختي غير نعسي وارتاحي في قبرك كاع داكشي اللي بغيتي هو اللي غادي اسمع اختي باقا كتبكي يلا نخليوها ترتاح شويه في قبرها واخا يلا نوضي يلا اختي نخليوك سلامه فاطمه الزهراء ولكن انا راه غنبقى كل نهار نجي نشوفك وكل نهار نجي نهضر معاك غنبقاو ديما نجيو بجوج على فين نسيتيني انا غنخليها بلاش يلا نوضي نمشي سلام عليك اختي شي بخير فين ضربتك فين خويا اسمح لي عافاك راه والله مشتك وحق الله العظيم راك نجي مغيبه وحق الله مالك اخويا بغيت نسولك نعم سول ياك ما كتحس بشي حاجه انا بطليش نحس بوالو مالك واش انتي مزوجه ها واش انتي مزوجه لا ما مزوجاش الحمد لله بخير ياك من داك السبيطار ولا شي حاجه واش رجلك كتحس بهم كتحس فيهم كلشي بخير الحمد لله شوف الطوموبيل تي راهي ليه واش كديني ليها صافي شي ليك واخا هي الاولى ياك ما يلا طلع معايا حتى ديك السبيطار نتاكد عليك نرتاح وعاد ديك الساعه عندك الطوموبيل تكون ديك فما بغيتي واش كاين شي هضره زوينه يا بدات كلشي عاونيني نوضت واخا يلا شوف شو سميتك سميتي اسماء انت عارفه سميتك زوينه بشويه لك ديري اسمح لي الله يرحم لك الوالدين والله ماشي شحال هذاك شي مشكل واقع لنا يا على الله وردة على وردة قالوا ما تجرى قلت لأمي ما قلبي مجروح وردة على وردة قالوا ما تجرى قلت لأمي ما
كواني.